السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد لا طارت بوم كتجي بواحد الشكل زوين وسهله. دونك نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Donc aujourd'hui on va réaliser une tarte pomme facile et c'est vraiment très joli à regarder. Donc on passe tout de suite aux ingrédients. اول شيء البنات غادي نصاوبوا لا كومبوت نتاع التفاح. دونك عندي هنايا 4 ديال التفاحات مقطعين، قطعتهم. عندي هنايا 40 غرام ديال السكر خشن احمر، وعندي واحد معلقه صغيره ديال القرفه، واحد معلقه صغيره ديال عصير الحامض، و3 المعالق كبار ديال الماء. Donc la première des choses, on va réaliser la compote de pommes. J'ai 4 pommes coupées en dés, 40 g de sucre cassonade, une cuillère à café cannelle, une cuillère à café jus de citron et 3 cuillères à soupe d'eau. غادي نديرو التفاح ديالنا البنات باش نصاوبو لا كومبوت. كنديرو معاه السكر، هادوك 3 المعالق ديال الماء. Donc on a mis les pommes, la cassonade, la cannelle et le jus de citron. Donc je vais mettre ça sur le feu jusqu'à ce que les pommes sont cuites et après on revient. Donc غادي ندير هاد الشيء فوق العافيه البنات باش نطيب التفاح ديالي ونعاودو نرجعو. بالنسبه للعجينه عندي هنايا لا بات بغيزي البنات فايت ليا ديجا درتها. Donc pour réaliser la tarte aux pommes, donc j'ai ici une pâte sucrée, pâte brisée que j'ai déjà réalisée avant. Donc celle-là je l'ai achetée prête, franchement j'avais pas le temps de préparer. Donc là j'ai un moule beurré fariné. عندي هنايا المول كندهنوه بالزبده وكنديروا ليه الطحين البنات. نقادو لا بات ديالنا، غادي نحاول نزوق شويه هاد لاباط ديالتي اللي الشكل كنزوقوها بهاد لابانت هادي. نحاولوا نديروها من هنا شويه. تقدروا تستغناو البنات على هاد التزيين هذا. انا كيعجبني نزين شويه ما طارت. دابا غادي نديرو لاطاق ديالتنا في الثلاجه، نخليوها باش ما تطلق ليناش على ما نوجدو لو ريست ديال لا روسيت. دونك جو في لا ميتر او فري en attendant la fin de la recette. من بعد ما غسلنا التفاح ديالنا البنات غادي نطحنوه وغادي نخليوه يبرد تماما، عاد غادي نديرو فوق لاطاق. دونك après caraméliser mes pommes, donc je vais les mixer et après je réserve jusqu'à ce que ça soit froid. بعد ما بردت لنا لا كومبوت، دونك غادي نيطاليوها على لا بات. دونك نوتر كومبوت اي فرويد، دونك غادي ليطالي. كنيطاليوها مزيان. Maintenant on passe à la garniture. Donc غندوزو دابا البنات العماره ديال لا طارت. بالنسبه لا غارنيتور البنات غادي نحتاج 6 ديال التفاحات اللي قشرتهم وقطعتهم بهذا على جوج هكذايا. Donc pour la garniture j'ai besoin de 6 pommes que j'ai coupées en deux, donc bien sûr épluchées. J'ai besoin de 30 g de beurre. Donc il faut couper les pommes dans ce sens, tranches fines.
غادي نكمل التقطاع ديال التفاح ديالي البنات ونعاودو نرجعو. دابا كنستف لي طرونش ديال التفاح ديالي. دونك on dispose les tranches comme ça, le dos vers la pâte. دابا كملنا الصف الاول البنات. كنحاول نعمر هذاك الوسط بالتفاح اللي كيبقى ليا. دونك جي فيني le premier rang. Je mets un petit peu de pomme pour avoir le même niveau. Les petits morceaux qui nous restent. Donc après on met dans l'autre sens. كنديرو في دابا كنديرو الصف الثاني يكون مختلف على هاد الجهه هادي. دابا كملت الصف الثاني البنات. غادي نزيد شويه ديال التفاح عاوتاني في الوسط شويه. هاد لا طارت حقا عامره تفاح صراحه. وغنعاود ندير دابا غادي ندير في لو سونس لوطر سونس. دونك جو في فير دون لوطر سونس. دابا كملنا التزيين ديال الطرطه ديالنا. كنحاولوا نديروا وريضه من الفوق هكذا. غادي ندردروا عليها السكر خاشين وحمر. دونك je vais mettre un peu de cassonade, saupoudrer de la cassonade pour que mes pommes caramélisent bien sûr. Et après je vais mettre des petits bouts de beurre. كندير شويه ديال الزبده فوق التفاح ديالي البنات باش كيعطي داك اللمعان. Je mets un peu de beurre. Donc je vais mettre au four à 170 degrés pendant 45 minutes. Et après, on revient pour voir notre tarte. كندخلوها الفران البنات على 170 درجة لمدة 45 دقيقة حتى كطيب لنا لا طارت ديالنا. ونعاودو نرجعو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها. لا طارت ديالتنا البنات وجدات كتجي هكذا. نتمنى ان شاء الله تكون عجباتكم. سهله. غادي ندهنها دابا بشويه ديال عندي لا جولي ديال شفرجل مع التفاح كيجي زوين. Donc notre tarte elle est prête. Donc je vais la badigeonner avec une gelée de coin. Vous pouvez la badigeonner avec ce que vous voulez, confiture d'abricot, pour lui donner un petit peu de brillance.
البنات كنقول لكم الى وصفه قادمه ان شاء الله. نتمنى هاد لاطار تكون عجبتكم، ونقول لكم الى اللقاء، وما تبخلوش عليا باللايكات وبالتعليق ديالكم، والى اللقاء على قناتي ان شاء الله. je vous dis à la prochaine recette sur ma chaîne ان شاء الله et à bientôt.